السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي مشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي غادي نتكلموا على المقابلة تاع المنتخب الوطني المحلي مع المنتخب المغربي، اللي راهي على بالي بلي غادي توصل لكم retard ولا، بصح راهم 3-0 première mi-temps، ربع دقيقة والسيليما دور. حنايا ما نستشفيوش في الفريق الوطني الجزائري، خاطر على الفريق الوطني الجزائري لو كان جاو استدعاءات مدروسة، كلش مدروس، لو كان جات عندك اتحادية بمعنى الكلمة، خاطر علاه كان عندنا فريق محلي وصلنا به نهائي. هنا هذه المرة الزوجة هذا زاتشي، خطره خسرنا مع ليبيا، خطره خسرنا مع المغرب. استدعاءات القائمة اللي دايرها زاتشي، ما كاش اللي يجي يكذب عليا. قائمة دايرها زاتشي، هو اللي داير قائمة لعبه تاع بارادو. دروك كل الفئات الشبانيه éliminées، ما عندناش على بالك. mais نقول لكم باللي يا جماعة لعاب في اوروبا عنده مستوى، ولعاب الناس يقولوا لي انت تكره الاخرى. اي عجبتكم السيليمه تاع اليوم، عجبتكم السيليمه تاع الليلة، هذه السيليمه عجبتكم. شافعي طال وقال له روح مركي، قال له ها اديها وها راه وين راه، ها راه، قال له زيد تزاوج، ها راه وين راه الزاوج غاديك، روح زيدها غاديك. هذه باش نقولها لكم، هذه باش نكون على بالكم. غادي نقول لكم يا ودي كثر خير اللعاب المحترف، والله ما كاش لعاب محترف. انا راكم تشوفوا ها الفريق المحلي، هذو هما تشوف تاع بارادو، تشوف زاتشي قاعد داير كوستيما، وتشوف والله وتجيب مع تجيب l'entraîneur كاع. بالماضي خاف من الهزيمة، خاف وخر، خاف مش قضية تاع خاف وكذب المطرق من الوسط. نهضروا الصح، انا شوف خاطر هذا الصح هو اللي مخلي الناس بالك في كاع المجال، ماشي غير في كرة القدم، ماشي كيما راني مقابلكم. هذه الكلمة تاع الحق اللي نهدرها بالك من بعد ناس اغبياء مبعدين عليا، جبناء والاغبياء مبعدين عليا. كلمة تاع الحق اللي نقولها تصيب الجبان والغبي والحقير والمنافق ما يقعدش معايا. الحمد لله يا ربي. حنا كي نقولوا باللي جمال اليوم قاضب بالمطرق من الوسط، قضب من الوسط. كل الجزائر كانت رابحه، تسمعوا كاع هضره واحدة اخرى باللي جمال وهو حط، هو زاد شحنهم، جاب لهم الماتش، جاب لهم ال couronne اللي كان في ال couronne اللي كان في ليل، رفدها في sachet وجا دار لهم ال couronne، لصق لهم التريسينتي. بركاو ما شو الاعلام تاعنا هو اللي مغلط، مغلطكم انتوما، انا ما يغلطنيش، مغلطكم انتوما، عمر انا لا غلطني الاعلام. الحمد لله يا ربي. مهزله كبيرة لو اي فريق. من نقول لكم بلي يا ودي والله كثر خير السيد الحاج محمد روراوه، كثر خير الحاج محمد روراوه. وتزيد تسيب بالماضي يشرك في فمه، شي يقول لهم لازم يعنوا باللي باين جو، يهضر لك في القانون تاع زاتشي، لازم يديروا بيان باللي باين جو. انت ملي كنت تلعب في مارسيل جيت ربت كابتك وجيت وحدك، كنت مدرب، اعلنت نتايا ما شنكش، اعلنت قلت لهم نقدم خدمة لبلادي، ما قلتهاش نتايا. تا راحوا نيغوساو معاك ونيغوسيت معاهم ب 70,000 اورو، ومنهم بيديت Coupe d'Afrique راك تدي 135,000 اورو. ما تجوش تغلطونا برحمة الوالدين، ما كاش اللي يجي يغلطنا، ما تغلطوناش لا بغيتو ربي غلطوا ناس واحد اخرين لا مغالطين معاكم، ما تغلطش تغلطونا. زاتشي انا يغلطني والله ما تكونش عندك ادارة قوية، والله ما تكونش كاينه ادارة قوية، والله تجيب 20 ميسي، تجيب 20 ميسي، لازم تكون ادارة قوية. سمحوا لنا كنت نهضر من الله ما، بصح نعاودوا نولوا نتكلموا على المهزلة تاع اليوم. على بالكم عيب مهزله هذه، انهزام. راك تشوف كيفاش، راك تشوف، شوف U20 مكاش، U23، U17، كاع الفئات الشبانيه كاع éliminées في عهد هذا زاتشي. ما يجي يقول لك باللي عندنا هذو كاع اللعابه نصهم اليوم واحد 5 ولا 6 تاع بارادو اليوم هذو U23، هذا فريق تاع U23 باش يكون على بالكم يا ربي راه زايد فيه واحد 4 ولا هذوك. خاطش علاه انت عندك جابو، عندك ذاك تاع السطيف عنده 20 عام، علاه ما تجيبوش، علاه عندك جابو، عندك لعابه. 2017 كنا نخدموا في فريق تاع محلي بمعنى الكلمه. جا زطشي، جا ال groupe تاع زطشي، وخروا كلش، وخروا التوفيق قريشي، وخروهم كاع، راح دار قائمة لياسما CRB، لياسما بارادو. عشينا خاسرين مع ليبيا aller-retour. المغرب اليوم وين راهم؟ كاش لعابه؟ كاين لعابه. انت كيفاش تروح؟ انت شكون؟ انت شاك حاسب روحك؟ انت زطشي، انت شاك حاسب روحك؟ بصح الشعب ساكت عليك، الشعب يتبع في جمال بالماضي، وجمال بالماضي راه دايكم ودخلكم كاع في حيط. الخدمة اللي يخدم فيها راه مدخلكم كاع في حيط. انا تعبني، انا كنت دير عليا يا جمال بالماضي من المغرب قلع على الطيارة direct تهدر مع عوار وهدر. اليوم كون شفتو عوار كيلعب، كون شفتو عوار كيلعب اليوم تعرفوا شنو نهضروا من نقولوا لازم عوار يكون في l'équipe nationale. اقعدوا خلوا تبعوا بوداوي وخلوا عوار، تبعوا بضاري، تبعوا الزبل، تبعوا الزبل معاكم. اقعدوا انتم داروا لكم عبسة تاع تحلب تلعبوا كاع الناس داهم ال niveau داهم منها. اقعدوا كيما هكا بالعاني ديك تاع تحلبت هذيك في ما طيحوش على بوداوي، لعبوها لكم باش ندخلكم لي فريساكم. جاي بالماضي منا جاي يقول لهم لازم تديكلارو. علاش؟ شكون اللي ديكلاراو قال باللي ما يجيب بيدير لي ديلور؟ بيديلور جاك مولا 28 عام، ما يعرف باللي رشات له جا، ما يعرف باللي رشات له جا. لا روسيا راه قدامك، كاين لعابه قدامك، انت مشاك باغي تجيبهم، انت مع زطشي مشاك باغي تجيب اللعابه. ها ندخلك مليح في راسك بالماضي، انت مع زطشي ماشي باغي تجيب اللعابه وتجي تعاير اللعابه في الارامسي. قال لهم انا طرت اللي كانوا يديروا في التشويش. وين نلعب بن طالب تاع ما لعبتش. ال niveau اللي لعب فيه بن طالب تاع ما لحقتش عليه ال niveau. انت محرز بغيت تطرده، محرز بغيت تطرده، ندخل مليح في راسك، محرز بغيت تطرده. لا عاود ولا في les matchs توالا دوك 3 ماتش توالا العام اللي فات، ولا عاود جبته محرز تحوس باش تطرده. نتايا انت نعقل لك مبولحي بغيت تطرده، مبولحي كان مبليسي من الجو من les entrées من الصحافة قالوا لك راه مبليسي، قلت لهم كاع لا مشي مبليسي وما نجيبوش، ما كنتش غادي نجيبه. هذه هضره تهدرها عرف روك déclaré. تصيبهم، تصيب بن طالب، تصيب انت تلحق بن طالب انت والله ما تلحقه كاع، والله ما تلحق لا بن طالب لا غلام لا والو، ما تلحق حتى واحد. انت عندك عقلية تاع لهنا فلاشاوك، انت فلاشاك سيدك زطشي فلاشاك. عجبتكم كيما هكا، عجبتكم لعب محلي والتطوير ومنا التطوير، اقعدوا تطوروا، اقعدوا تطوروا، اقعدوا تطوروا، اقعدوا تاكلوا في الدراهم، اقعدوا تطوروا، اقعدوا صحافة complet. شاف تشافاي طاحالو قالوا راه marqué. هذو هما اللعابه تاعكم اللي كنتو تقولوا لنا انت تكره. واحد كاتب لي قال لي انت عندك جنسية، انت من مزدوج جنسية. هنا نهضر على المنتخب الوطني، مانيش نهضر نقول انا اصحاب الجنسية جيبوهم ولا باش الجنسية ما تجيبوهمش، نهضر انا المليح يجي المنتخب الوطني. كاين بالخف يدخل لك يقول لك شوبير، قلنا عندك انت من مزدوج الجنسية. انا نهضر على الفريق الوطني الجزائري، محرز هيك عنده مزدوج جنسية، محرز هيك جنسية فرنسية، محرز هيك حاسبو تاعك تربيتو هنايا مبولحي ولا ديلور ولا باك نتوما فانيك ها راه محرز فانيك. هيا خرجوا قالوا على محرز، هيا المخير فيكم يخرج يقول محرز، يقولوا عليه قلت لهم باللي انا فرنسي وعايش في فرنسا وعندي اصدقاء في فرنسا. هيا هضروا، هيا واحد فيكم يهدر، هيا هضروا نتوما زعامه، مشي تهضروا الحق وتهضروا في الوجه. هيا نوضوا هضروا. بوبيات نتوما، بوبيات نتوما مريقلينكم، ماشي رجاله، ما كاش الراجل فيكم كاع. كل اللي معاكم، كل اللي يدعمكم، كل اللي يخدم معاكم كاع كيف كيف. جايين لنا تلعبونا ورديات هنايا كاع ورديات نتوما، ما كان والو. هذا بالماضي راهم رافدينو اللعابه، بالماضي راهم رافدينو اللعابه، باش ندخلكم بالماضي رافدينو اللعابه، والله لا بالماضي رافدينو اللعابه. نلعبو بلا système de jeu، وين راه ال système de jeu اللي نلعبو فيه؟ وين راه هذا ال système de jeu؟ اللي يعرف يدير système de jeu، شكون اللي يعرف système de jeu؟ هيا جيبوا لنا شا يلعب بيه، هيا جيبوا لنا المخير فيكم يجيب لنا ايه. هكا 3 شا يلعب ملي يدير لك les remplacements، يدخل باينة التغيير تاع بالماضي راقد. نقول له ماشي خرج بلايلي دخل ابراهيمي، باينة يخرج بلايلي دخل ابراهيمي. هذا شا عنده هذه remplacements، يخرج بونجاح يدخل سليماني. ها اش عنده؟ انا زيدو شا كاين؟ يدير لك تغيير تاع خطه، ما كاش تغيير تاع خطه. دخل واحد، خرج واحد، دخل neuf، خرج neuf، دخل 11، دخل 11، خرج 11. هذا ما كاش. شتا ولا شتا كاين؟